veulent pas comprendre qu'aujourd'hui, quand on défend une personne, on défend le droit de la liberté. بئس رب لا يفوق الموت موتا، بئس رب حاقد يشتهي بكم النساء، يزود الشيطان بالوقود ليحرق السماء. ليس ربا من يطهر بالدماء، ليس ربا من يحيل الطفل كهلا، ليس ربا من يداوي العلم جهلا، ليس حبا والرب حب الكل، حب العدل كنه الكون. Il y a 2 ans, des personnes courageuses se sont soulevées pour réclamer la dignité et la liberté. La liberté d'expression faisait partie intégrante de leurs revendications. Et je crois qu'aujourd'hui, c'est très important que nous leur témoignions toute notre solidarité au travers de cette action et de cette campagne Exprime-toi liberté. كانت منظمة العفو الدولية حضرت من تصاعد الاعتداءات على حرية التعبير اللي استهدفت الصحفيين، استهدفت النشطاء. لاحظنا اللي تم توسيع دائرة التجريم خاصة الأشخاص اللي يقوموا بالتعبير على آرائهم سلميا من خلال اعتماد العديد من الفصول الموجودة في الترسانة القضائية اللي كان يتم اعتمادها من السابق للتضييق على حرية التعبير. تم استخدامها حاليا وتم توظيفها خاصة فيما يتعلق بالتهم بالاعتداء على الأخلاق الحميدة والإخلال بالنظام العام. قضية جابر الماجري وغازي الباجي هي قضية محورية في المسألة هذه، لأن شفنا مجرد نشر صور اعتبرت مسيئة للإسلام تم محاكمة الأشخاص المسؤولين عليه اللي هو جابر الماجري وغازي الباجي ب7 سنين ونص. القضية هي قضية تعملت في إطار سياسي بحت، وفي إطار معناها قانوني مركز على أمور سياسية، معناها ماهوش موضوع لا هو محال من أجل الكفر كما الناس قاعدة تقول، مش صحيح. داخل الحكم بيدو يجي فيه يقول أنه كل إنسان حر في حرية ضمير مضمونة في المواثيق الدولية وفي تونس، لكن هم يعتبروا اللي السيد هذا اللي عملوا اللي نشروا من شأنه المس من النظام العام. راهو الحكايه ماهيش الحاد ولا اسلام، وماناش قاعدين ندافعوا على الالحاد، رانا قاعدين ندافعوا على حريه التعبير وحريه النشر خاصه. دونك 2 كاريكاتور على فيسبوك كلفوا زوز من الناس، زوز توانسه 7 سنين ونص من حياتهم. غازي نتايش في لاروب سافي ان دونجي، كيف جابر بربي شويه موبيليزاسيون. انا نتواجه بكم انتوما كمجتمع مدني نورمالمون انتوما اكثر عباد تكونوا واعيين بالحكايه هذه. ميرسي. الحاجة اللي تضحك انه السيد هذا لا عنده في الصفحة نتاعو فيسبوك نقولوا احنا عدد هكا من اصدقاء كبير، ولا نقولوا عنده معناها حكاية فارغة، ما قرنوا حد وما شافوا حد. كان الشخص اللي شكا بيه واللي يبدو انه معناها مبعوث من طرف خصم، لانه هو كانت عنده مشكلة في الشغل وتعارك مع المؤجر نتاعو، والمؤجر نتاعو شكا بيه. في نفس الوقت هي شكاية نتاع المؤجر والشكاية نتاع الشخص هذا هي فرد وقت، معناها شخص واحد اعتبروه يمثل النظام العام وعلى اساس هو حطموا له مستقبله. شخص قام بالتعبير على آرائه بشكل سلمي يتعرض للمحاكمة هذه 7 سنوات، حكم قاسي جدا. لاحظنا اللي في الفترات السابقة اللي العديد من الأشخاص يقوموا بالتهديدات، العديد من الأشخاص يقوموا بنشر أشرطة فيها تهديد وفيها توعد، وحتى يقوموا بتجمعات وبتظاهرات ويتم الاعتداء على الصحفيين والنشطاء. لكن نشوفوا اللي الأشخاص اللي يقوموا بالاعتداءات ما تمش ملاحقتهم لا من طرف الأجهزة الأمنية في بعض الأوقات ولا طرف الأجهزة القضائية من جهة أخرى. لا تسألني عن ديني مديون وعايف ديني، لا تسألني عن ديني مديون وعايف ديني، لا دينك رح يوفي الدين ولا ديني رح
تسألني لا تسألني عن ديني مديون وعايف ديني لا تسألني عن ديني مديون وعايف ديني لا دينك راح يوفي الدين لا ديني راح يغنيني لا تسألني. On croit à la liberté d'expression et on croit bien que le cas de جابر الماجري هي انتهاك الحقوق الفردية والشخصية لجابر الماجري وخاصة حقه في حرية التعبير. هذاك علاش لو كوميتي دو سوتيان هذايا تشكل pour défendre جابر الماجري وغازي الباشي زاده باش ندافعوا على حقهم في التعبير. Donc principalement c'est ça le but du comité, c'est la liberté d'expression. Il est donc absolument essentiel que nous continuions à soutenir la prise de parole du peuple tunisien. Il n'y a pas de révolution qui n'ait pas commencé par une prise de parole. Aujourd'hui, ces paroles sont menacées. Ces paroles sont menacées par ceux-là même qui sont arrivés au pouvoir grâce à cette révolution. باش تعرف اللي جابر معناها حتى المحاكمة نتاعو ماهيش عادلة. جابر طلبنا عرضه على الفحص الطبي استجابة الطلب نتاعو هو والمحكمة ما عرضتوش. وهذايا يوريك قداش القضية عندها صبغة سياسية بحتة كيفاش حقوق الدفاع تهضم. هو حقه في تقديم هذا خاطر يسمى الدفاع انه انسان يدافع على تهمه يقول راني عندي مشاكل نفسيه. السيد هذا تحرم حتى من عرض الفحص الطبي. هو جابر الماجري حسب ما شفنا موجوده يعني في الموقع تاع مساندة جابر الماجري كنا شفنا اللي موجوده رساله فيها اعتذار للمسلمين اللي تعرضوا للاساءه من كتاباتهم ومن الصور اللي تم نشرها. يعني هو قدم اعتذار كان كذلك واجب السلطات التونسيه تاخذ ذلك بعين الاعتبار. اذا الشمس غرقت في بحر الغمام ومدت على الدنيا موجة ظلام ومات البصر في العيون والبصاير وغاب الطريق في الخطوط والدواير. Dernièrement, à Place Pasteur, on avait fait un sit-in pour... c'est pas vraiment un sit-in, mais plus quelque chose pour animer la rue, faire quelque chose, faire de sorte que les passants qui passent à Place Pasteur, l'arbitre normal, ils prennent connaissance de ce dossier plus qu'autre chose. منظمة العفو الدولية تبنت الحالة نتاع جابر الماجري. هناك العديد من التحركات في مختلف بلدان العالم. أنا كنت مدة أسبوع كامل في سويسرا نقوم بالتعريف بالقضية قضية حرية التعبير في تونس وبالأساس قضية جابر الماجري ومن أجل تعبئة الرأي العام في سويسرا لدعمنا من أجل المطالبة بإطلاق سراح جابر الماجري. كذلك في العديد من البلدان فروع منظمة العفو الدولية نظمت العديد من التحركات من أجل المطالبة بإطلاق سراحه. دونك أنا نقول المجتمع المدني بالنسبة لجابر بالنسبة لمجموعة قضايا ما كانش عنده شجاعة الكاملة، كان خايف. لكن انت تدافع عليهم وكانك انت تتبنى افكارهم. لا، هو قوه المجتمع المدني وقوه الحقوقي وقوه المحامي نفسه انك تدافع بشراسه على الناس اللي ما تتفقش معهم. Aujourd'hui, moi je considère, vu le nombre que nous sommes, c'est comme si on avait exclu Jabr de la société tunisienne. Parce qu'on est 3 personnes autour. La mobilisation, chauffe, c'est pas la question. Et je crois que c'est plus fondamental que la mobilisation. C'est ça le problème. Abdallah Khalil عامين حبس. Abdallah Khalil اللي هو معناتها عمل torture وقتل الناس معناتها responsable, au moins responsable politiquement de torture معناتها des pires ignominies اللي صاروا في les années 90 وإنه جابر وغازي تحكموا على 7 سنين ونص c'est pas normal. لازم يفهموا زاد اللي حرية التدين أو الإلحاد داخلة في حرية الضمير. دونك ما فماش علاش يحاسبوا جابر الماجري ويحكموا عليه ب7 سنين ونص على جرد تصويره حتى في فيسبوك. مازال عنده كان مسألة العفو. وفما برشا مجموعات من الشباب التونسي عاملين مبادرة باش يطلبوا من رئيس الجمهورية أن يعفو عليه. خاصة أنه التزم قدام العديد من الناس في تونس وفي الخارج أنه باش يعفو عليه.
وان شاء الله يعرفوا عليه كما عفاه على ناس عملوا جرائم اكبر برشا من جريمه جابر. اليوم on a été reçu au palais présidentiel من قبل المستشار الرئيس سي عزيز كيليشن et on a été donc le comité de soutien معنا جابر واخواته الزوز ومعنا aussi madame Khadija Sherif من Fédération internationale des droits de l'homme. Si Aziz il était à notre écoute, moi je dirais qu'il est convaincu de la cause, que Jebr Mejri pour lui c'est un prisonnier d'opinion. On ne peut pas dire le contraire. Amnesty le reconnaît comme prisonnier d'opinion. France reconnaît que Razi Beji aussi est un réfugié politique, donc ça sous-entend aussi que Jebr Mejri est un prisonnier d'opinion. Donc tout le monde va faire de son mieux pour que Jebr Mejri ne soit pas en prison pour plus que ça. Déjà ça fait 1 année et demie et j'estime que c'est beaucoup trop pour quelqu'un qui normalement ما حقوش يتحاكم وهذاك حقه في التعبير وحقه في المعتقد. وقت مشيت للحاكم انا والمحامي قال لنا فيسبوك ما هيش بروف جوريديك. توا ولات بروف جوريديك كونتر جابر.